وعاد زيد غلط اخر حتى هو اللي كبير اللي كيخص الرياضه، اللي هو ال cardio. حنا عندنا معروفه، بغيت ننقص خاصني ندير ال cardio، جري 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 هكا. لا انت كتنقصي مزيان بالشكل اللي خاص يكون، لا عضلاتك في خير، لا المفاصل ديالك في خير بكثرة الضغط اللي كتمارسي عليهم، لا حتى شي حاجة ما هي هذيك. حيت بهذا ال système بطبيعة الحال اللي مبني على ال cardio ما كاينش شي حاجة سميتها الاهتمام بالكتله العضلية ولا التطوير ديالها. والكتله العضلية راه هي اللي داير عليها الفيلم كامل، راه مهمة ومهمة بشكل اللي هو كبير، واللي بطبيعة الحال ديما كنوصيكم عليه. ودابا كنظن عرفتوا علاش كنت كنقول لكم في الاول داك الشكل اللي كتحلمي به وكتحلم به راه والله حتى ممكن توصلوا ليه، حيت ممكن توصلوا ليه الحمد لله. وهادشي راه ما كنقولوش غير هكا، كنقولوا بتجارب الحمد لله مع الناس. النظام ديال التغذية خص يكون مخصص عليك انت وعليك انت. ما تنساوش راه ممكن تاكلي تشبعي وتعطي للجسم ديالك العناصر كاملين اللي خاصينه، في نفس الوقت كتنقصي الوزن من الدهون. بطبيعة الحال هضره كتطابق على البنات وعلى الاولاد. النظام خاص يكون مخصص، ما تمشيوش مع شي حاجة اللي هي عشوائية. النظام ديال الرياضة ديالكم خاص يكون basé على تمارين المقاومة. كنحييكم على انكم اتخذتوا القرار انكم تبداو، هي الخطوة الاولى بطبيعة الحال. نتمنى تكون هذه الامور هذه وضحات. عندك شي سؤال ولا شي commentaire بطبيعة الحال الف مرحبا، خليه ليا. بغيتي مساعدة ليا خاص خلي ليا message. نتمنى هذا الفيديو يكون وضح لكم بزاف ديال الحوايج. ما تنساوش بطبيعة الحال ديروا save الفيديو، ممكن تحتاجوه. حاولوا انكم تبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم باش ضروري هاد المسائل توصل للناس، باش يعرفوا بان الحل راه كاين، غير ما يضيعوش وقتهم وجهدهم في شي حاجة اللي ممكن من بعد انهم يعاودوا يقلبوا ويبداو من ال zéro. اللهم ينفيستي وقتهم وجهدهم داكشي اللي غيديروا في شي حاجة اللي غتوصلهم l'objectif ديالهم. هذا ما كان. ما تنساوش بطبيعة الحال الدعم ديالكم، ما تنساوش ديروا follow. تهلا.